بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في الفيديو نتاع اليوم. متتبعاتي ومشتركاتي الغاليات، اليوم طليت فيكم جبت لكم وصفة تقليدية، منها أكلة ومنها دواء. وصفة الزريقية، كاين اللي يقول لها الزريقة. الوصفة حبيباتي تقليدية من أروع ما يكون، خاصة اللي عندها البن الطبيعي ولا الزبدة الطبيعية كما قلنا منها غذاء ودواء. إذا حبيباتي بقاو معنا، وإذا كان أول مرة تدخلي قناة شوشو ما عليك غير الاشتراك وتفعيل الجرس هكا باش يصلك كل جديد. وما تبخلوش حبيباتي بهذاك الجام فضلا وليس امرا. بارك الله فيكم. لاحظوا فيها الوصفه من اروع ما يكون، تشهي بنينه ما شاء الله. اللي ما تعرفهاش راح تتعرف عليها، واللي تعرفها نذكرك حبيبتي روحي وجديها لوليداتك في هذا البرد الشديد، خلي يدفيو ارواحهم. اذا نبداو في الوصفه نتاعنا مباشره. اول حاجه هنا راح نحضروا كسره رخسيس ولا الكسره اليابسه. انا هنا راح نحضر زوز قرصات ولا زوز خبزات. عندي هنا خميره الخبز، عندي نص ملعقه خميره الخبز، نص ملعقه سكر، الملح. نخلط المكونات هذو مع بعضهم ونبسسها. انا هنا بسستها بزيت المائده، زيت عادي. انت حبيبتي تحبي تحضري الوصفه طبيعيه 100%، بسيها بزيت الزيتون. هنا لاحظوا العجن مانش راح نعجنها بزاف لاننا راح نهرسوها. انا نهرسها في المهراس، وانتي اكيد تحبي تستعملي الروبو اللي ما عندهاش المهراس. حبيت برك نوصلكم الوصفه تقليديه. جبت المهراس هكا باش تشوفوها كيفاه كانوا يحضروها جداتنا في القديم. هنا نخلط مليح هاد المكونات ونعجن. هنا ما نعجنش بزاف حبيباتي كما قلت لكم، غير نلم العجينه ونقسمها على 2 ونطيبها في الطاجين. هكا نحاول اني نعجن الوصفه كما قلت لكم حبيباتي. وصفه الزريقيه كاين اللي ما يعرفهاش وكاين اللي يعرفها ولكن بطريقه اخرى، وكاين اللي ما يعرفهاش خلاص. يعني هي الوصفه راهي تقليديه، كانوا يحضروها جداتنا في القديم، خاصه في فصل الشتاء مع هذا الزبده والسكر، لانها راح ناكلوها بالزبده والسكر. اذا كان حبيبتي عندك الزبده الطبيعيه اكيد احسن واحسن، تكون علاج، غذاء وعلاج، خاصه في هذا الفصل نتاع الاوبئه والسعر. لا، الوصفة هذه هايلة. جربوها حبيباتي، واللي ما تعرفهاش أكيد راح تجربها وتنال إعجابها، لأنها وصفة بنينة ما شاء الله. كيما نحضروا، وأكيد اللي ما تعرفش الزريقية تعرف العصيدة. العصيدة نحضروها غير بالسميد والماء وتجي بنينة، ما بالك هذه حبيبتي بالبن والكسرة طايبة وتعاودي ترحيها. يعني راهي وصفة بنينة ما شاء الله. درك ان شاء الله حبيباتي تشوفوا الوصفة وتنال اعجابكم. ماذا بيا نفيدكم في كل فيديو بوصفة، مرة نجيب لكم وصفة عصرية، مرة تقليدية. هذه الأكلة هذه هي يعني راهي خاصة يعني تقريبا أغلبية، ما نقولش يعني حصريا، ولكن أغلبية مناطق جبال الأوراس والشاوية وهذيك النواحي معروفة عندهم جدا، لأنهم كانوا عندهم الأغنام وكان عندهم الزبدة الطبيعية، كانوا يعتمدوها خاصة في هذه الفصول الباردة جدا. وحتى المناطق المجاورة أكيد يعرفوها، ولكن هي تختلف من منطقة إلى أخرى. جبتها لكم حبيباتي بالطريقة اللي نعرفها أنا، واللي شفت جداتنا مام أمي كانت ربي يحفظها تحضرها لنا. يعني ما جبتش حاجة من عندي ولا هكا من بعد باش ما يجوش تعليقات حبيباتي، لأنها الوصفات التقليدية كي نحطهم فيهم مشكل كبير. كاين اللي تدخل من جهة أخرى وتقول لك ماهيش كيما هكا، ما تجيش بالكسرة، ما تجيش بالبن. يعني نقول لكم حبيباتي افهموا يا حبيباتي، كل وحدة الحاجة اللي تربت عليها وشافتها هذيك اللي مالفتها. يعني انا ما نعرفش الوصفه نتاعك، جبت الوصفه نتاعي حبيبتي. نورمالمون نهزوا الوصفات من بعضنا البعض ونستفيدوا ونفيدوا، ماشي انتقاد لاجل الانتقاد للاسف الشديد. المهم خرجت على الموضوع. هنا حبيباتي لاحظوا في الكسره نتاعنا كيفاه طابت، لازم تطيب حمراء ما شاء الله وتكون رقيقه. لازم تكون رقيقه هكا باش الزرقيه نتاعك ما تكونش معجنه وتكون بنينه. لاحظوا هاي رقيقة. هنا دركا نفتتها بهذه الطريقة، لاني من بعد راح نهرسها. كما قلت لك حبيبتي تحبي ترحيها في الروبو اكيد لك كل الاختيار. هكا حتى نكمل نرحيها ولا نهرس الكسرة كامل، ونشوفوا الطريقة نتاع تحضير هذا الزريقية. سهلة ماهلة حبيباتي، الوصفة تستحق التحضير، خاصة كما قلنا في الفصل هذا، لأنها وصفة كما قلنا في نفس الوقت غذاء ودواء، خاصة لهذا الأوبئة نتاع السعلة ومنا. إذا حبيبتي حضري الوصفة هذه. لاحظوا هنا درك نهرس هذا الكسرة بهذا الطريقة. أنا كما قلت لكم حبيت نستعمل المهراس هكا باش نوحي شوية بالعادات والتقاليد وكيفاه كانوا جداتنا يحضروا هذه الأكلة، كانوا يهرسوها بالمهراس. وأكيد حبيبتي تحبي تختصري راح تحضريها وترحيها في الروبو
لك كل الاختيار. في الربو راهي سهله الكسره تاعها بكل سهوله. هنا لاحظوا فيها كيف يجي لفتات، حنا نقولوا لفتات بعد ما تهرسيها يجي بهذا الشكل. راني نوضح لكم لازم يكون رطب بهذا الشكل. المهم حبيباتي الوصفه هذه اكيد كاين اللي يعرفها في مناطق اخرى وكاين اللي يعرفها ولكن بطريقه مغايره. يعني اذا كان حبيبتي تعرفيها ولا اكيد راح تحطي لنا في التعليقات هكا، خلي نفيدوا بعضنا ونستفيدوا، لانها الوصفات تختلف من منطقه الى اخرى وانا نحاول نقدم لكم الشيء اللي نعرفه. هكا الوصفه هذه نعرفها، كانوا جداتنا يحضروها وكانت امي ايضا ربي يحفظها تحضرها لنا بالطريقه هذه. يعني كاين احيانا الوصفات التقليديه حبيباتي نلقى فيهم واحد التعليقات يعني ما شاء الله. يعني كاين اللي تجي تدخل وتقول لك كيفاه تحضريها هكا وكيفاه ديريها بالكسره وكيفاه ديري. حبيباتي الوصفات راهي تختلف من منطقه الى اخرى وكل واحد على واش تربى. اذا انت تعرفيها بطريقه انا نعرفها بطريقه، نورمالمون نفيدوا بعضنا، ماشي الانتقاد اللي هدام اللي يخلي العبد يندم على حط الوصفه هذيك. يعني انا ما نجيبش حاجه من راسي، خاصه هذه الوصفات التقليديه انت في المنطقه نتاعك تعرفيها بشكل اخر او بطريقه اخرى وانا نعرفها بطريقه اخرى. بالعكس تلقي الوصفه نتاعك مغايره على نتاعي، حطي لنا سيدي الوصفه خلينا نستفادوا. هكا ماذا بكم حبيباتي تشوفوا الفيديو وكما نقولوا نديو الافكار، ماشي انتقاد هدام حتى لدرجه انه الشخص يندم على حط الوصفه هذيك. للاسف الشديد الوصفات حبيباتي راهي ماهيش حاجه مقدسه ولا قران منزل استغفر الله، راهي وصفه اكله قادره تكون بشكل وانا ما نحبش ناكلها بشكل نقدمها بشكل اللي يعجب لي. يعني نورمالمون التشجيع والتشجيع وليس التعليق الهدام. للاسف الشديد جبر الخواطر حبيباتي وراهو. صدقوني في الفيديو نحط فيديو كاين اللي يجيو تعليقات ما عندهم حتى معنى، يعني تعليق من اجل التعليق فقط. يعني نورمالمون صاحب محتوى يتعب ويقدم ويبحث ويحط لكم، يعني ماهيش سهله. يعني نورمالمون الابتسامه في وجه اخيك صدقه، يعني هذا واش نقدر نقول. المهم حبيباتي نرجعوا للوصفه نتاعنا. كما لاحظتوا هنا حطيت الحليب في الطنجره بعد ما سخن، نحط مباشره هذا الفتات نتاعنا بالتدريج. اكيد هنا راح تحضري الكميه اللي راح تستهلكيها فقط، ماشي تخدميها كامل وتخليها نهار كامل، لا. عندك افراد العائله راح يتغداو ولا يتعشاو، حضري لهم الكميه اللي يحتاجوها وتخلطي بالتدريج حتى تبدا هذه الزرقيه تنفصل على الطنجره كما العصيده. كيف حبيباتي اذا نشفت بزاف تقدري تزيدي لها اللبن، هي ما لازمش تكون ناشفه بزاف لانها من بعد راهي تنشف. هنا بعد ما كملت بعد ما طابت ما تديش الوقت بزاف حوالي 5 دقائق. هنا في الصحن التقديم نحطها ونحاول اني نعطيها اللمسه هذيك نتاع ام شوشو دائما حبيباتي، وانت اكيد عندك اللمسه الخاصه نتاعك ما شاء الله عليك. هنا نصنعوا الحفر باش نحطوا فيهم هذيك الزبده. انا هنا الزبده استعملت ستار، يعني حاولت ما نحطش المارغرين، من الاحسن ماذا بك ديري الزبده على الاقل نتاع الحانوت اللي تتباع، واللي عندها الزبده تاع العرب هذيك راكي احسن واحسن. نحطها في الوسط ونقدمها لهم. ماذا بك تقدميها لهم سخونه مع رشه نتاع السكر حبيبتي. اذا كانوا وليداتك يسالوا اعطيها لهم بربي الصباح يصبحوا لاباس عليهم. هنا نحط الزبده بهذا الشكل لاحظوا ونزينها بالسكر. هذه هي الوصفه نتاعنا حبيباتي زرقيه، جبتها لكم من اعماق جبال الاوراس، وصفتنا الخاصه يعني بالمنطقه نتاعنا كما قلت لكم. هذا واش اللي نعرف انا واللي تربينا عليها وكانوا جداتنا وكانت امي ربي يحفظها تحضرها لنا بهذه الطريقه من اروع ما يكون، بنه ومغذيه. لاحظوا فيها شكلها زينتها انا بحبات نتاع السكر. هذه هي الوصفه نتاعنا حبيباتي، وان شاء الله ما تبخلوش عليا بالبارطاج للفيديو فضلا وليس امرا، وايضا تعليق مشجع وجامل الفيديو. بارك الله فيكم دائما. نكرر ونعاود هذه هي الوصفه نتاعنا. لاحظوا درك نوري لكم فيها في الصحن تجي شكلها جميل جدا، وايضا نقدموها باللبن. ما تنساوش هنا اللبن حبيباتي، دائما الوصفات هذو نقدموهم مع اللبن هكا باش نعطوا لهم كما نقولوا غذاء كامل ومكتمل. هنا هذه وصفتنا، لاحظوا فيها شهيدكم في الجنه، واللي تشهات ما عليها حبيبتي غير تحضريها كما شفتيها سهله ماهله. هذه هي وصفتنا اليوم. بقى لي غير نقول لكم انتظروني في الفيديو القادم ان شاء الله. ولاحظوا هنا اولا فيها كيف تجي كما العصيده حبيباتي، يعني ما عندهاش اختلاف كبير. هذه هي كما قلنا، زيدي تحبي السكر تحبي ما تحطيش. ونقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.